اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے اور جنت کے درمیان سوائے موت کے کوئی چیز حائل نہیں ہو سکتی، اور وہ جادو جنات سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے۔ مستدرک حاکم کی حدیث ہے، جادو جنات سے محفوظ ہونے والا۔ ہم پڑھیں گے مکمل صبح شام کے اذکار۔ جو لوگ زبانی یاد نہیں کر رہے یا نہیں کر سکتے ان کے لیے بہترین موقع ہے۔ آپ نے کرنا صرف اتنا ہے کہ ہمارے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے، اسکرین پر دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ یہ آیت الکرسی ہم نے پڑھی، اور ابھی انشاءاللہ ہم پڑھیں گے نیکسٹ سورہ اخلاص۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اب سورہ ناس ہم پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اب سورہ ناس ہم پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اب سورہ ناس ہم پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ 3 بار صبح فجر کے ٹائم اور 3 بار عصر کے ٹائم یعنی شام کے ٹائم کیا پڑھنا ہے؟ یہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الذی لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور 3 بار صبح شام یہ بھی پڑھنا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات
من شر ما خلق اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی سمعی اللہم عافنی فی بصری لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر واعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی سمعی اللہم عافنی فی بصری لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر واعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی سمعی اللہم عافنی فی بصری لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر واعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت۔ صبح 3 بار یہ پڑھ لینا۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ صبح کے وقت اصبحنا اور شام کے وقت امسینا، فرق صرف یہ ہے اصبحنا ہم نے صبح کی، امسینا ہم نے شام کی۔ یہ آپ نے فرق کرنا ہے، صبح کے وقت اصبحنا پڑھنا ہے اور شام کے وقت امسینا علی فطرت الاسلام۔ آپ سبق کے اوپر نظر رکھیں، جو پڑھ رہے ہیں وہ بھی دیکھیں ساتھ، انشاءاللہ جلدی یاد ہوگا۔ اصبحنا علی فطرت الاسلام وکلمۃ الاخلاص وعلی دین نبینا محمد وعلی ملت ابینا ابراہیم حنیفا
مسلما وما كان من المشركين۔ انڈر لائن الفاظ صبح کے لیے ہیں اور بلیک کلر کے الفاظ شام کے لیے۔ یہ دعا صبح شام ایک بار۔ اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ ربي أسألك خير ما في هذا اليوم خير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب أعوذ بك من عذاب النار وعذاب في القبر۔ صبح اور شام ایک مرتبہ۔ شام کے لیے جو لفظ ہے نا وہ بلیک کلر کے استعمال کرنے ہیں۔ اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت والیک النشور۔ صبح اور شام ایک مرتبہ، اور یہ صبح اور شام 4 مرتبہ۔ اللہم انی اصبحت اشہدک واشہد حملۃ عرشک وملائکتک وجمیع خلقک انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وان محمدا عبدک ورسولک۔ اس کے اندر فرق اتنا ہے کہ صبح کے وقت اللہم انی اصبحت اور شام کے وقت اصبحت کی جگہ امسیت لگانا ہے، باقی سارا وہی ہے۔ اللہم انی اصبحت اشہدک واشہد حملۃ عرشک وملائکتک وجمیع خلقک انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وان محمدا عبدک ورسولک۔ اس کے اندر فرق اتنا ہے کہ صبح کے وقت اللہم انی اصبحت اور شام کے وقت اصبحت کی جگہ امسیت لگانا ہے، باقی سارا وہی ہے۔ اللہم انی اصبحت اشہدک واشہد حملۃ عرشک وملائکتک وجمیع خلقک انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وان محمدا عبدک ورسولک۔ اس کے اندر فرق اتنا ہے کہ صبح کے وقت اللہم انی اصبحت اور شام کے وقت اصبحت کی جگہ امسیت لگانا ہے،
باقی سارا وہی ہے. اللہم انی اصبحت اشہدک و اشہد حملۃ عرشک وملائکتک وجمیع خلقک انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک وان محمدا عبدک ورسولک. اس کے اندر فرق اتنا ہے کہ صبح کے وقت اللہم انی اصبحت اور شام کے وقت اصبحت کی جگہ امسیت لگانا ہے، باقی سارا وہی ہے. اور صبح شام ایک مرتبہ یہ بھی پڑھنا ہے، اور سبق پڑھنے کے دوران آپ کی نظر بھی اس پر ہونی چاہیے تاکہ اچھی طرح آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے، زبانی یاد ہو جائے. یہ آپ صبح شام روزانہ ویڈیو کے ساتھ پڑھیں گے تو ایک ٹائم آئے گا آپ کو کچھ ٹائم بعد زبانی یاد ہو جائے گا. کتنی اچھی بات ہے، یاد کیا بھی نہیں اور خود بخود زبانی یاد ہو جائے ایک چیز، ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے یہ تو. اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرۃ. اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی ودنیای واہلی ومالی. اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی. اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتی. صبح اور شام صرف ایک مرتبہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا جو شخص یہ دعا پڑھے شام سے پہلے مر جائے وہ شخص جنتی ہے، جو رات کو پڑھے صبح ہونے سے پہلے مر جائے وہ بھی جنتی ہے. بخاری شریف کی 6306 نمبر حدیث. آئیے دعا پڑھتے ہیں، میرے ساتھ پڑھیے اور ساتھ لفظ کے اوپر دیکھیں بھی، میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ساتھ ترجمے پر بھی غور کیجئے تاکہ زیادہ فائدہ ہو. آگے چلتے ہیں. ویڈیو روک کرنا آپ بار بار بھی دہرا سکتے ہیں، ایک دعا کو ترجمہ بھی غور سے دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی صبح شام ایک مرتبہ جو ہم پڑھنے لگیں. اللہم عالم الغیب والشہادت فاطر السماوات والارض رب کل شیء وملیکہ اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی
وَمِن شَرِّ الشَّيْطَانِ وَشِرْكِهِ وَأَنْ أَقْتَرِفَ عَلَى نَفْسِي سُوءًا أَوْ أَجُرَّهُ إِلَى مُسْلِمٍ۔ صبح شام ایک مرتبہ، روک کر ترجمہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ویڈیو روکیں اور ترجمہ پڑھیں، اس کے بعد آگے چلیں، اس سے آپ کو ڈبل فائدہ ہوگا، ذہن بھی آپ کا اس سے مستفید ہوگا۔ آگے دعا جو آ رہی ہے یہ 7 مرتبہ صبح شام، 7 مرتبہ صبح اور 7 شام، یعنی فجر اور عصر کے ٹائم، عصر کے ٹائم شروع ہو جاتی ہے، تو پہلی فرصت میں شام ہوتے ہی اول ٹائم میں پڑھ لینی چاہیے۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ، میرے ساتھ پڑھیں، لفظ پہ بھی دیکھا کریں، بار بار مجھے کہنا نہ پڑے۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین۔ ایک مرتبہ صبح اور ایک مرتبہ شام۔ آگے ہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ 3 مرتبہ صبح 3 مرتبہ شام۔
3 مرتبہ ابھی ہم نے پڑھ لیا. پورے دن میں 100 مرتبہ استغفر اللہ و اتوب الیہ، صرف استغفر اللہ، بغیر حساب کے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لیٹے ہر وقت استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا اللہ میرے گناہ معاف فرما. اس سے آپ کے مسائل حل ہوں گے. اور 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ، 100 کے جو ہے نا کاؤنٹ کر کے آپ یہ صبح اور شام پوری کر سکتے ہیں. یہ ضرور سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ. اچھا نیکسٹ 10 مرتبہ درود شریف صبح شام. آسان درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ہے اور یہ بھی آسان ہے جو ابھی ہم پڑھنے لگے ہیں. سبق پہ دیکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، بالکل آسان. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد 100 بار ہم نے صبح اور شام یہ پڑھنا ہے. یعنی ایک دن میں 100 بار، ایک بار ہی پڑھ لیں صبح یا شام، یا پورے دن میں 100 بار بھی کافی ہے. میں 100 بار پڑھوں گا، میرے ساتھ پڑھتے جائیں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك
وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير